الحفلة ديال الكابانو ديك الليلة تقتلوا جوج ديال الناس، تقتل تامي وتقتل واحد الدري اخر اللي ما تذكرش، ما تجبدش، ما هضر عليه حد. حتى فين لقاوه؟ لقاوه عن بعد 150 متر على ديك الفيلا. واحد النهار كانوا شي بوكلانات كيحفروا، لقاو جثة وجبدوا ديك الجثة وتقارنت مع شي dossier كان محطوط quelque part، هذاك تطمس ال dossier حيت ما عندوش اللي يغوت عليه، ما عندوش اللي يدافع عليه، ما عندوش اللي يقلب عليه، ما عرفتش والديه واش كاين ولا ما كاينش، ولا حاولوا انهم يديروا شي حاجة ما قدوش، تطمس داك ال dossier. اذا الليلة ديال التهامي راه تقتل جوج ديال الناس ماشي واحد. التقارير ديال التشريح، التقارير ديال الخبره، التتبعات ديال التليفون، Google Maps، داك الشيء خطير، داك الشيء فعلا خطير بكل ما تحمل من كلمة. والله ما نعست. بمجرد بدات الحفلة ناض واحد المشكل بيناتهم، شجار ما بين ايوب العجل والتهامي وانس الريق. خرجوا من الحفلة بعد ما ترونات، وفيها التهامي تعرض لابشع انواع الضرب من طرف انس الريق، ايوب العجل والغازي فؤاد، والتعنيف على مستوى الراس، كانوا كيضربوا فيه الراس حتى طاح في شبه غيبوبة. هزوه ايوب العجل وانس الريق والغازي فؤاد وداوه لتجزئه النورس. هادشي عندنا détaillé بالتحركات ديالهم، لان درنا حتى تتبع عبر دوك المحطات الهاتفية، وعندنا كلشي بالبلانات ب les plans، باش ما يجيش شي واحد يتزايد علينا يقول لنا القضية. اقسم لك بالله الا عندنا كاملة باوراقها، حتى بالصور ديال الدرك الملكي، بالتقارير ولا المحضر الحقيقي عندنا والمحضر المزور عندنا. المحضر الحقيقي كانت فيه اكثر من 10 الاوراق، طق نقصوا فيه وطيروا بزاف ديال. وحسب محضر الاعتقال، ايوب العجل في التحقيق التمهيدي اعترف انه خرج من المحمدية باش يديو التهامي يبيتو في شي دار حتى يسترجع الوعي ديالو. حطوها سيدي تما، صوروه وصفتوا الصورة ديالو داك القصير اللي هضرنا عليه في الاول، مول 16 عام، السباعي يوسف، عن طريق ال MMS. وهذيك الصورة كانت في الملف، وبقدره قادر طارت، mais غادي توصلنا. راه وعدونا الناس على انهم غادي يجيبوا ديك الصورة، حيت مازال كاين عند شي واحد، لانهم سرقوها من الملف. احد الجلسات القاضي لما فتح الملف لاحظ الغياب ديال ديك الصورة واخا هي مذكورة. ابن رشد تم الاستئصال ديال الاعضاء ديالو. مع من تشاورتوا باش خديتوا الاعضاء ديال السيد؟ تشاورتوا مع مو؟ تشاورتوا مع شي واحد من العائلة؟ وهذا الشيء كاين في التقرير، كاين في التقرير على ان الاعضاء ما كايناش. التقرير عندي، التقرير عندي مكتوبة واضح ان الاعضاء كلها مختفيه، المعدة، الريه، القلب، الكلوات، هادشي كله مقيد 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 مسجل. ما عندكمش تقولوا حقا ما حقا، هضره زايدة ولا هضره خاوية، كلشي مقيد في التقرير. وحتى التقرير نحاولوا ننشروه من بعد bien sûr. غادي يهزوه من بن رشد وغادي يردوه للفيلا في طماريس اللي كانوا كاريين الدراري، ويخليوه تما 19 يوم. شوفوا الاجرام كي داير، بنادم ميت وتهزوه من المستشفى وغتديه لواحد الفيلا وتسد عليه 19 يوم. باي حق؟ اش من حق كديروا هادشي؟ دخلنا عليكم بالله باش من حق؟